أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. وعدتكم أني أجيب لكم في هذه الحلقة نماذج من الآثار السلبية اللي ترتب عليها قيام علماء الشيعة بتفسير القرآن بالرأي، بالإضافة إلى استخدامهم لتفاسير أهل الخلاف لعرض المطالب وتفسير الآيات الكريمة. مثلا عندك المدرسة القرآنية، وهي محاضرات لمحمد باقر الصدر، وتلقون هذه الوثائق في موقع المودة داتي. إذ يقول في الصفحة 21: قال أمير المؤمنين عليه السلام وهو يتحدث عن القرآن الكريم: ذلك القرآن فاستنطقوه ولن ينطق، ولكن أخبركم عنه، ألا أن فيه علم ما يأتي، والحديث عن الماضي، ودواء دائكم، ونظم ما بينكم. التعبير بالاستنطاق الذي جاء في كلام ابن القرآن عليه السلام أروع تعبير عن عملية التفسير الموضوعي بوصفها حوارا مع القرآن. إذن هذا هو الفهم، أنه هو فهم كلام أمير المؤمنين عليه السلام بأنه هو عملية محاورة مع القرآن، وطرحا للمشاكل الموضوعية عليه بقصد الحصول على الإجابة القرآنية عليها. بينما أمير المؤمنين ما يقصد كذي، يقصد أن القرآن هذا قرآن صامت، آن القرآن الناطق علي صلوات الله وسلامه عليه. إذن فأول أوجه الاختلاف الرئيسية بين الاتجاه التجزئي في التفسير والاتجاه الموضوعي في التفسير أن الاتجاه التجزئي يكون دور المفسر فيه دورا سلبيا يستمع ويسجل، بينما التفسير الموضوعي ليس هذا معناه وليس هذا كنهه، وإنما وظيفة التفسير الموضوعي دائما في كل مرحلة وفي كل عصر أن يحمل كل تراث البشرية الذي عاشه، يحمل أفكاره وعصره، يحمل المقولات التي تعلمها في تجربته البشرية، ثم يضعها بين يدي القرآن الكريم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، ليحكم على هذه الحصيلة بما يمكن لهذا المفسر أن يفهمه، أن يستشفه، أن يتبينه من خلال مجموعة آياته الشريفة. أسألكم بالله، هل هذا تفسير بالرأي ولا لا؟ سواء قول عن دور التفسير التجزئي أم التفسير الموضوعي. التجزئي يكون دوره سلبي يستمع ويسجل، بينما التفسير الموضوعي أن خبراته وإلى آخره يحطها في القرآن. ولذلك ما نستغرب لمن في شو اسمه في كلام الحيدري عن صاحب الميزان أنه لازم يتم تجديد تفسير القرآن كل عامين، لأن في خبرات قاعد تزيد عند الإنسان. فيعني إحنا لازم ننطر الأبديت، يعني إذا إحنا نبني نفهم القرآن الكريم ننطر العلماء الأبديت مالهم، وصل ما وصل، بالمطبعة طبع الكتاب، اللي بالإنترنت نشروا الكتاب ولا ما نشروا، بعد أبديت كل سنتين لازم، وهو قاعد يزداد خبرة ما شاء الله، صلوات على محمد وآل محمد. فيقول هم في درس ثاني اللي هو الدرس الثاني: الفارق الرئيسي الأول هو أن التفسير الموضوعي كما شرحنا بالأمس اللي قريته توه كان من درس سابق، يبدأ بالواقع الخارجي بحصيلة التجربة البشرية، يتزود بكل ما وصلت إلى يده من حصيلة هذه التجربة ومن أفكارها ومن مضامينها، ثم يعود إلى القرآن الكريم ليحكم القرآن الكريم ويستنطق القرآن الكريم على حد تعبير الإمام أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام، ويكون دوره دور المستنطق، دور الحوار. أسألكم بالله، الروايات اللي قريتها عليكم في الحلقة اللي فاتت عن أن من فسر آية من كتاب الله تتوافق مع هالكلام؟ أنتوا كيفكم؟ هذا قول آل محمد وهذا قول الصدر. يكون دور المفسر دورا إيجابيا أيضا، دور المحاور، دور من يطرح المشاكل، من يطرح الأسئلة، من يطرح الاستفهامات على ضوء تلك الحصيلة البشرية. يعني القرآن اللي الله منزله
يعني على حصيلته البشرية. يعني طبعا فأكيد الإنسان اللي عايش يعني في النجف راح تكون حصيلته البشرية يعني أفضل من الإنسان مثلا اللي عايش في طوكيو، فراح يعني يعطينا تفسير قرآن اللي يعني راح يقرأ وهو في بريطانيا، راح يعني يرتجف من هذا العلم وهذا الفهم، فراح يعني يجند العلماء لكي يدمروا العملاء، لكي يدمروا المرجعية، يجند العملاء عشان يدمرون المرجعية، لأن يعني مراكز الأبحاث والجامعات العريقة تخاف من هذا العلم اللي موجود عند علماء النجف بالذات، يعني كونهم يعني متطورين ومتقدمين ما شاء الله، مطلعين على كل شيء. على ضوء تلك الحصيلة البشرية، على ضوء تلك التجربة الثقافية التي استطاع الحصول عليها، ويحب يعني بعد يكون يعني جميل جدا لو يكون حاصل عليها من سيد قطب، مثل ما السيد الصدر كان حاصل عليها عند سيد قطب وبكى علشانه وطاح غشيان، ثم يتلقى من خلال عملية الاستنطاق، من خلال عملية الحوار مع أشرف كتاب، يتلقى الأجوبة من ثنايا الآيات المتفرقة. هذا نهج البلاغة. الحلو في الموقع، في موقع موددات بي، يحط لك الوثيقة قول العالم ويحط لك قول آل محمد عليهم السلام، وانت اختار. إنا هديناه النجدين، فانت اختار على كيفك. زين، خليني حق الكلمة اللي هو نقلها من أمير المؤمنين عليه السلام وفسرها بنفسه، فسرها أن أنت تقعد تستنطق القرآن. شو يقول في خطبة صلوات الله وسلامه عليه؟ أرسله على حين فترة من الرسل وطول هجعة من الأمم وانتقاض من المبرم، فجاءهم بتصديق الذي بين يديه والنور المقتدى به، ذلك القرآن فاستنطقوه ولن ينطق، ولكن أخبركم عنه، ألا إن فيه علم ما يأتي والحديث عن الماضي ودواء دائكم ونظم ما بينكم. تي خطبة وراها تفسر لك هالكلام، فيقول في تحت عنوان ومن كلام له عليه السلام في التحكيم، وذلك بعد سماعه لأمر الحكمين، إنا لم نحكم الرجال وإنما حكمنا القرآن. هذا القرآن إنما هو خط مستور بين الدفتين لا ينطق بلسان. فأنت شلون يا محمد تقي المدرسي ومحمد باقر الصدر تبون تستنطقون القرآن وتحاورون القرآن؟ ولا بد له من ترجمان، وإنما ينطق عنه الرجال. هذا كلام أهل البيت عليهم السلام، وهذا كلام محمد باقر الصدر، وأنت يا عزيزي حر. هذا نموذج، هذه منهجية، مو بس نموذج، هذه منهجية. الحين مثلا اللي لو جيت وشفت مثلا كتبت على اليوتيوب الشيخ الوائلي وإذا فرغت فانصب، راح تلاقي أن الشيخ الوائلي يستهين بمن يقول أن الشيعة يقولون أن هذه الآية مقصود فيها أنك يا رسول الله صلى الله عليه وآله عين عليا صلوات الله وسلامه عليه. موجود المقطع على اليوتيوب، أي واحد الحين يقدر يحط المقطع ويشوفه. ماشي، هذا أصول الكافي الجزء الأول. في كتاب الحجة في رواية طويلة، فقال الله جل ذكره فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، يقول إذا فرغت فانصب علمك
وأعلن وصيك فأعلمهم فضله علانية. فقال صلى الله عليه وآله: من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم وال من والاه وعادي من عاداه 3 مرات. ثم قال: لأبعثن رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، ليس بفرار، يعرض بمن رجع، يجبن أصحابه ويجبنونه. تعرفون من اللي يجبن أصحابه ويجبنونه، خصوصا في معركة خيبر. وقال صلى الله عليه وآله: علي سيد المؤمنين. وقال: علي عمود الدين. وقال: هذا هو الذي يضرب الناس بالسيف على الحق بعدي. وقال: الحق مع علي أينما مال. وقال: إني تارك فيكم أمرين إن أخذتم بهما لن تضلوا، كتاب الله عز وجل وأهل بيتي عترتي. أيها الناس اسمعوا وقد بلغت، إنكم ستردون علي الحوض فأسألكم عما فعلتم في الثقلين، والثقلان كتاب الله جل ذكره وأهل بيتي، فلا تسبقوهم فتهلكوا، ولا تعلموهم فإنهم أعلم منكم. أنت شوف هذا شو اسمه، شوف المقطع، اسمع المقطع مال الوائلي، واقرأ هذه الرواية في الكافي الشريف. انت الحين قاعد تسمعني عبر التليفون او عبر اللابتوب، تقدر انك انت يعني بسرعة تستخرج النص وتستخرج الكتاب وتستخرج اي مقطع انا قاعد اشير له. حتى في كتاب معجم القراءات القرآنية، يعني اذا جينا حتى على اللفظ، هذا معجم القراءات القرآنية زين مال جامعة الكويت، جاء أن فانصب في معنى فانصب، قال في البحر آخرون من الإمامية أي فانصب خليفة، يعني يعترفون أن الإمامية قالوا أن انصب الخليفة. لكن الشيخ الوائلي ما يدري، لأنه ما يعرف كتبنا، لأن حسب كلامه 90% من مكتبته هي من مكتبة أهل الخلاف. هذا عميد المنبر الحسيني، عميد المنبر الحسيني لا يعلم تفسير أهل البيت عليهم السلام للقرآن، ويعتبر نفسه عميد للمنبر الحسيني. في أشياء أنا أحاول أطلعها يعني تكون أضبط إن شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولا ناداهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولا ناداهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أنا في أشياء تطري على بالي فجأة يعني كذي، فأحاول إني أطلعها لكم بسرعة. طيب، من الأمور اللي احنا يعني نؤمن فيها، وهذه من المسلمات عندنا، هي عصمة الأئمة صلوات الله وسلامه عليهم. ومن القواعد القرآنية اللي علمونا إياها أهل البيت عليهم السلام، أن
القرآن نزل بإياك أعني واسمعي يا جارة، إلا أن طريقة الحوزة وطريقة رجال الدين أنهم جعلوا أن القرآن ما نزل بإياك أعني، وكأن نزل على النبي. فآيات التقريع يصفون أن النبي صلى الله عليه وآله وحاشاه بأبي هو وأمي كانت موجودة عند النبي أو عند الأنبياء، رغم أن احنا عندنا عصمة الأنبياء. عندنا تفسير من وحي القرآن للسيد محمد حسين فضل الله، وهذا مجلد 11. معنى خطأ النبي، كلام واضح وصريح في تفسير سورة التوبة صفحة 125 من هذا المجلد. يقول: وليست هناك مشكلة أن يقع الخطأ فيما هو الواقع في رصد الأشياء الخفية من خلال غموض الموضوع لعدم وضوح وسائل المعرفة لديه ما دام الغيب محجوبا عنه إلا فيما أوحى به الله إليه من أسرار علمه. طبعا هذا لا يتوافق مع عقيدتنا من أن الإمام صلوات الله وسلامه عليه يعلم ما كان وما يكون وما هو كائن إلى يوم القيامة، والله سبحانه وتعالى لا يفرض حجة على الناس ثم يحجب عنه خبر السماء. طبعا هذا الكلام يخالف عصمة الأنبياء والمرسلين. فلذلك مثلا في معنى العفو عن النبي صلى الله عليه وآله يقول: عفى الله عنك. هذا أسلوب من العتاب لا يعنف في المواجهة، بل يرق ليخفف من وقع الخطأ انطلاقا من عدم اطلاعه على مواقفهم الحقيقية، مما يؤدي إلى تصديقهم فيما يقولون أو حملهم على الصحة، أو من سعة صدره التي تدفعه إلى عدم إحراج هؤلاء في موقفهم. طبعا بعدين هو يحس أنه يعني راح يتعرض حق موضوع العصمة، فيقول: وقد يثار في هذا المجال موضوع العصمة إلى آخر الكلام الترقيعي اللي يحاول يرجع فيه كلامه. شوف يعني أهل البيت عليهم السلام كلامهم واضح، رواياتهم صريحة وواضحة، والعلم نقطة كثرها الجاهلون، كثروها بالحكي الزايد واللغوة والرغي. هذا مثلا الشيخ الطوسي في التبيان في تفسير القرآن. الشيخ الطوسي اللي مر معنا بأنه درس عند الشوافع وعدوه من في طبقات الشافعية، في هذا المجلد اللي هو المجلد 4 يبين لك تأثره في سورة الأنعام. شوف شو يقول: واستدل الجبائي أيضا بالآية على أن الأنبياء يجوز عليهم السهو والنسيان، قال: بخلاف ما يقوله الرافضة بزعمهم أنه لا يجوز عليهم شيء من ذلك. يعني هذا فاهم أكثر، الجبائي فاهم أكثر من الطوسي، فاهم في عقيدتنا، مثل ما أن المعجم هذا اللي مسوينه جامعة الكويت فاهمين آراء الشيعة أكثر من الوائلي اللي الشيعة يسمونه عميد المنبر. فالطوسي يرد عليه فيقول له: هذا ليس بصحيح، لأننا نقول إنما لا يجوز عليهم السهو والنسيان فيما يؤدونه، وكيف لا يجوز عليهم ذلك وهم ينامون ويمرضون ويخشى عليهم، والنوم سهو وينسون كثيرا من متصرفاتهم أيضا وما جرى لهم فيما مضى من الزمان، والذي ظنه فاسد. يعني اللي ظن الجبائي خطأ. دائما يعني الشيعة يبي يراضيهم يضرب أئمته عليهم السلام، مثل الوائل اللي يبي يسحق التربة علشان يثبت لهم إنه والله إحنا ما نعبد التربة. يعني
هل هذا الكلام يتوافق مع عقيدتكم يا شيعة في عصمة النبي صلى الله عليه وآله، عصمة أهل البيت عليهم السلام؟ دائما عندنا مسألة أن نحب أن نراضيهم، فلذلك نصير ملكيين أكثر من الملك. هذا مثلا بغية الوعاة في طبقات اللغويين والنحاة للسيوطي. إذا جينا حق ترجمة الكسائي، علي بن حمزة بن عبد الله بن عثمان الإمام أبو الحسن الكسائي، هو صاحب أحد القراء السبعة المشهورين. قال ابن الأعرابي: كان الكسائي أعلم الناس، ضابطا عالما بالعربية، قارئا صدوقا، إلا أنه كان يديم شرب النبيذ ويأتي الغلمان، يشرب عرق بالقندرة ويدور فطافيط. وأدب ولد الرشيد، الظاهر يعني هم كان ولد الرشيد فطفوط، فيعني مارس هوايته في إراحة المؤمنين والمؤمنات. حلو. الحين هم اللي قالوا هذه الترجمة في كتبهم، هم قالوا الكسائي هذا عالم عندنا، كان خوش واحد، بس يعني عنده عيبين، الله يهديه، يحب يلكه والفطافيط، يحب يروح فوق السطح. هذا أيضا معجم الأدباء إرشاد الأريب إلى معرفة الأديب لياقوت الحموي. ماشي. هذا هم في ترجمة علي بن حمزة الكسائي، اللي يبي الوثائق المودة دات بي، المودة دات بي. في ترجمة الكسائي: كان الكسائي أعلم الناس، على رهق فيه، كان يديم شرب النبيذ ويجاهر باتخاذ الغلمان الروقة. حلو. هذا هم عندهم، وهذا شوف هني تبي تاخذ الوثائق من هني. حلو. هم هذا قال انه والله هو كان عالم، لكن كان يحب يشرب ويتفاخر انه هو يعني فاضح نفسه انه هو يحب الفطافيط. لكن ضابطا قارئا عالما بالعربية صدوقا، صلوات على محمد وآل محمد. حلو. زين، شنو المشكلة؟ الحين عندنا اثنين منهم قالوا انه هو كان يحب الفطافيط. يجيك الخوئي، يجيك الخوئي يصير ملكي اكثر من الملك، فيجي يتكلم عن الكسائي ينقل العبارة اللي هم انقلوها: أعلم الناس على رهق فيه، كان يديم شرب النبيذ ويجاهر بنقط. زين، ليش حاط نقط؟ يعني ليش ما تبي تذكرها؟ تورعا، تنزها. يعني واحد كان يسوي شغلة أنت ما تذكرها، ايش حق يعني؟ يعني القرآن الكريم ذكر لنا أن قوم لوط شو يسوون، ذكرهم. أنت شنو يعني؟ وهم معترفين في كتبهم، أنت شنو يعني متنزه، متأدب زيادة عن اللزوم، ولا شنو؟ ليش يعني دائما تكونون ملكيين أكثر من الملك؟ هذا طبعا لو شيعي ومسوي شغلة ضد المرجعية كان قالوا فيه أشياء كثيرة. طبرسي في تفسير الآية: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، يقول وجوه، أن معناه لا تعجل بتلاوته قبل أن يفرغ جبرائيل من إبلاغك، فإنه كان يقرأ معه ويعجل
بتلاوته مخافة نسيانه. أولا هذا اتهام للنبي الأعظم صلى الله عليه وآله، واستنقاص من مكانته واستنقاص من عصمته. أي تفهم ما يوحى إليك إلى أن يفرغ الملك من قراءته ولا تقرأ معه، ثم اقرأ بعد فراغه منه. وهذا كقوله لا تحرك به لسانك لتعجل به، عن ابن عباس والحسن، طبعا الحسن البصري مو يعني الإمام الحسن، والجبائي. وثانيها أن معناه ولا تقرأه لأصحابك ولا تمله عليهم حتى يتبين لك معانيه. عن منو أنت ناقله؟ عن مجاهد وقتادة وعطية وأبي مسلم. هذا عالم شيعي، مو بس قاعد يفسر القرآن برأيه، إنما قاعد ينقل من أهل الخلاف. وثالثهما أن معناه ولا تسأل إنزال القرآن قبل أن يأتيك وحيه، لأنه تعالى إنما ينزله بحسب المصلحة وقت الحاجة. وقل ربي زدني علما، أي استزد من الله سبحانه علما إلى علمك. بعدين إلى أن يقول روت عائشة عن النبي. هذا كتاب شيعي ترى، أنا قاعد أقرأ لكم منه، تفضل شوف. هل هذا يتوافق مع الروايات اللي قريناها حول تفسير القرآن؟ هل هذا يتوافق مع عقيدتكم يا شيعة في عصمة أئمتكم؟ مو بس تبيان، الميزان في كل مصيبة لازم يكون موجود، وهو فضل الله. لأن رزة الفيس تعرفون من عادات منه، يحبون يرزون ويوهم بهالسوالف. فيقول فيفيد أن النبي كان إذا جاءه الوحي بالقرآن يعجل بقراءة ما يوحى إليه قبل أن يتم الوحي، فنهي عن أن يعجل في قراءته قبل انقضاء الوحي وتمامه، فتكون الآية في معنى قوله تعالى في موضع آخر لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. طبعا إن علينا. روح ارجع إلى تفاسير أهل البيت عليهم السلام إذا عندكم تفسير البرهان، واقروا هذه الآيات شنو معناتها. هم صاحب الميزان لازم يعني يطلع لنا في كل مصيبة الآية والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. يقول رغم أن الروايات وردت في أن هذه عن أهل البيت عليهم السلام، إلا أن شو يقول طبعا، يقول وقد ورد هذا المعنى في بعض الروايات عن موسى بن جعفر عن آبائه عليهم السلام عن النبي صلى الله عليه وآله ولا يخلو من شيء. وفي بعضها أن التين والزيتون الحسن والحسين، تمام، والطور علي، والبلد الأمين النبي، وليس من التفسير في شيء. ما يبي يعترف فيه، وعقبها يعترف في شنو؟ وفي الدر المنثور، لأن الدر المنثور مال المخالفين مال السيوطي، أخرج ابن مردويه عن جابر بن عبد الله أن خزيمة بن ثابت وليس بالأنصاري سأل النبي عن البلد الأمين فقال مكة. فالميزان أبو الميزان ينكر رواية إمامكم الكاظم اللي تسمونه باب الحوائج وتطلبون منا حوائجكم، بأن معنى التين والزيتون الحسن والحسين والطور علي والبلد الأمين النبي، ويأخذ قول الدر المنثور بأن البلد الأمين مكة. تفضل تفضل يا شيعي يا جميل، تفضل يا شيعي يا جميل. الوائلي الوائلي رزويها طبعا هم بكل شيء، بالشعائر الحسينية وائلي موجود، بالعقائد الوائلي موجود، تفسير القرآن الوائلي موجود. في تفسير الآية كاف هاء ياء عين صاد يقول مطلع سورة مريم، فقد فسرها بعضهم برواية مرسلة
لا يعرف قائلها، وأسندها إلى الإمام الثاني عشر، وهي أن الكاف كربلاء، والهاء هلاك العترة، والياء يزيد، والعين عطش الحسين، والصاد صبره. وذكر أن زكريا سأل الله أن يعلمه أسماء أهل البيت الخمسة الطيبين فعلمه إياهم، فكان إذا ذكر الحسين يستعبر، فأنبأه عن قصته بما مر ذكره من تفسير كاف هاء ياء عين صاد. ماشي؟ طيب، بعدين شو يقول؟ وهذه الأقوال لو صحت روايتها عن معصوم لأمكن التعبد بها، إذ لم نجد لها وجها، ولكنها والحالة هذه ترسل إرسالا أو يرويها مجاهيل، فلا يمكن الركون إليها، لأنه تفسير للألفاظ بما لا تدل عليه حقيقة أو مجازا، وهو يفضي إلى فتح باب لا يغلق من التحكم. بعدين يستهزئ فيقول: ولماذا لا يكون الكاف كلام، والهاء هراء، والياء يروى، والعين عي، والصاد صفصطائي، وهكذا. بعدين يقول: يجب أن يصان كتاب الله تعالى عن مثل هذا العبث. فنشوف هذا عبث ولا الكلام اللي قاله عميد منبركم هو العبث. الحلو في الموقع انه يحط لك قول العالم وقول آل محمد، وانت اختار تبي قول الوائلي ولا قول آل محمد. انا ابي قول آل محمد، واللي يبي قول الوائلي تف عليه. هذا كمال الدين وتمام النعمة للشيخ الصدوق. في الجزء الثاني: قلت: فأخبرني يا ابن رسول الله عن تأويل كاف هاء ياء عين صاد. قال: هذه الحروف من أنباء الغيب أطلع الله عليها عبده زكريا، ثم قصها على محمد صلى الله عليه وآله، وذلك أن زكريا سأل ربه أن يعلمه أسماء الخمسة، فأهبط جبرائيل عليه فعلمه إياها، وكان إذا ذكر الحسين إلى آخره. هذه الرواية ما عندي أنا وقت أقراها، أنت أقراها، كبتشر الصورة وأقراها. لكن تدرون لأن أحلى كتاب عند الوائلي تذكرونه شنو هو؟ الفخر الرازي، صح؟ تذكرون يبنى من كتب أتباعه والطبالة حقه. فالفخر الرازي وهذا كتابه، تفسير الفخر الرازي، حبيب الوائلي اللي كان يصعد على منابر الحسين وياخذ من فلوسكم. كلام الوائلي يتطابق مع كلام الفخر الرازي، ياخذ من فلوسكم ويصعد على منابركم عشان يحشيها بكلام أهل الخلاف، فهنيالكم. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.